Marvin Beckham Faye cannot translated stories. إذا بلايك واشتراك للتشجيع. والقصة هذه صارت حق زوجين، ناثان وهيدر. هذول الزوجين كانوا توهم متزوجين ورايحين حق شمال كاليفورنيا علشان يقضون شهر العسل. شمال كاليفورنيا وعلى البحر وشهر عسل، ما في احلى من كذا. ففي اول ليلة ركبوا سيارتهم يبي يروحون حق الفندق. الفندق شوي بعيد عنهم، وهم بالطريق السريع جاهم ضباب بشكل غريب لدرجة انه ما قدروا يشوفون قدامهم، وهم بالطريق كان قدامهم تقريبا ساعة ونص علشان يوصلون حق الفندق. فطبعا بما انهم بطريق سريع وصار ضباب قاعد يخففون سرعتهم عشان لا سمح الله لا يصير حادث. وهم كانوا يمشون باحدى الممرات الضيقة. الزوجين شافوا وحدة واقفة على الطريق، بنت صغيرة بالعمر، شباب. والغريب بالموضوع ان البنت هذه بروحها واقفة، كانت لابسة لبس ابيض وترفع ايدها كانها توقفهم تبي توصيله. قال ناثان حق زوجته ان هذه البنت محظوظة، ان بهذا الجو السيء كانت تحتاج احد يوصلها واحنا جينا. قالت زوجته وقف السيارة ورجع لها. قال ناثان حق زوجته ترى احنا متاخرين بساعتين، الطريق كان المفروض ساعة ونص بس احنا تاخرنا والحين صار ساعتين، فما في وقت. قعدت زوجته تترجاه انه حرام، البنت مسكينة بروحها، فحرام نخليها بهذا الوقت. هني ناثان كسرت خاطر زوجته وقال خلاص يلا اوكي، ورجع حق البنت ونزل الشباك وكلمها. قال لها تحتاجين مساعدة؟ ردت البنت قالت شكرا انكم رجعتوا لي لاني حيل تاخرت على البيت واهلي ينطروني. وصفوا البنت بملامحها بالعشرينات من عمرها. رد عليها ناثان قال وين بيتكم؟ قالت باخر الطريق يعني تقريبا 10 اميال. قالت راح نمر من عند مفترق حق الطرق وراح نحصل محطة غاز مهجورة. بعد ما نشوف محطة الغاز هذه المهجورة راح نشوف بالمقابل بيت اهلي، بيت كبير ابيض وفي مزرعة كبيرة واهلي داخل ينطروني. فهني ناثان دل الطريق، وبعد ما ركبت قاعد يحاول ناثان انه يعني يسوي سالفة يسولفون مع بعض، يعني مستحيل 10 اميال يقعدون يمشون ما في سالفة. فحاول انه يطلع سوالف يسولف معاها بس البنت كانت ساكتة ما تتكلم. فعشان كذي الزوجين اعتقدوا انها نامت بعد 15 دقيقة من الوقت اللي خذوها منه. فبعد شوي لاحظوا الزوجين محطة الغاز المهجورة اللي لقوها ما في عندها ولا اضاءة، كانت حيل قامتة ومهجورة. فسأل ناثان البنت قال هذه هي المحطة؟ قالت لا. ورد ناثان سأل السؤال مرة ثانية وما ردت عليه. فالتفت ناثان لان هي قاعدة بالمقعد الخلفي علشان يقومها من النوم لانه ظن انها نايمة، بس وهو يلف علشان يقعدها شاف وجه زوجته ايش كثر خايفة، كانت جدا مصدومة. قالت لزوجته ناثان البنت اختفت، شو تقصدين يعني وين راحت؟ فلف ناثان وشاف البيت الابيض اللي وصفته البنت وراح يدخل حق البيت. وهم يدخلون رايحين حق البيت شافوا رجال ومرأة كبيرين بالسن. جو حق ناثان وزوجته قالوا اذا تحتاجون ساعدكم بشيء. فقال ناثان ما ادري، شفنا وحده على الطريق السريع كان الرجال الكبير بالسن قاطع ناثان وقال اكيد انها طلبت منك انك توصلها حق بيتهم اللي هو هذا البيت صح؟ جاي يقول ناثان ايه هذا اللي طلبته مني. جاي يقول رجال كبير بالسن واختفت صح؟ يعني ناثان انصدم شلون يعرف هذا الرجال الكبير بالسن بالسالفه؟ فقال ايه اختفت فجاه ما ادري وين راحت. جاي يقول الرجال هذا الكبير بالسن ان انتم ما قاعد تتخيلون ولا انتم مجانين وانتم مو اول شخصين يصير معاهم هذا الشيء. قال الرجال الكبير بالسن ان هذه البنت هي بنتنا اسمها ديان، ماتت من قبل 7 سنين، ماتت مقتولة على الطريق السريع دهسا، في احد دعمها ونحش، والى يومنا هذا ما في احد يعرف منو اللي دعمها يعني صدمها. وقال ما ادري شو اقول لكم صراحة، اللي صار معاكم الموقف واللي صار مع اللي قبلكم هذا الموقف ما ادري شنو افسره، هل هذا شبح بنتنا؟ هل هذا جن؟ ما عندي اي ادنى فكرة عن الشيء اللي قاعد يصير لكم. ناثان وزوجته كانوا ساكتين من الصدمة ومن الخوف بنفس الوقت، ان اللي كان راكب معانا شبح وبالذات ان احنا كنا نشوفه قدامنا، يعني ما كان ظل او شيء كذي. فقالت لهم العجوز انزلوا البيت اشربوا شاي اشربوا اي شيء ارتاحوا شوي بعدين امشوا. بس ناثان وزوجته رفضوا هذا الشيء بحجة انهم متاخرين، وانا لو اني منهم اكيد احفظ هذا الشيء. وناثان وزوجته هم اللي كتبوا هذه القصة باحد المواقع وصفوها من اكثر القصص الصدمة اللي صدمتهم. الحين خلونا نروح حق القصة الثانية. القصة الثانية نشرتها مرة أمريكية في إحدى المواقع بالإنترنت وتقول إن هذه قصة واقعية صارت لها، وأقل ما يمكن نقول عن هذه القصة إنها عجيبة غريبة. هذه مرة تعيش مع زوجها في إحدى ضواحي المدن الكبيرة، مرت بموقف جدا صادم لدرجة إنها هي نفسها ما قامت تصدق هذا الموقف. تقول هذه مرة إن أنا وزوجي نعيش في مكان معزول نوعا ما بهذه المدينة. تقول على الرغم من إننا في 50 من عمرنا يعني أعمارنا بالخمسينات إلا إننا من أصغر سكان هذا الحي ب 30 إلى 40 سنة. تقول يعني جيراننا أعمارهم أكبر مننا ب 30 إلى 40 سنة، يعني اعمارهم تقريبا من 80 الى 90 سنة واحنا اصغر ناس. تقول اغلب جيراننا عندهم عيال وعندهم احفاد يزورون الا في رجال واحد واللي انا اسميه البروفيسور. هذا البروفيسور زوجته ماتت من 12 سنة وتركته يعيش حياته وحيد، ما عنده احد لا احفاد ولا عيال ولا احد، عايش بهذا البيت بروحه. تقول انا ما كنت اعرف زوجته عدل لان لما كان متزوج ما كنت ازوره، بس بعد ما توفت زوجته صرت دائما ازوره. وتقول لكن اللي عرفته من البروفيسور ان زوجته كانت حيل عزيزة على قلبه، كان حيل يحبها، باختصار كانت كل شيء بالدنيا له، وكانوا على كبر عمرهم حيل مثقفين. وتقول كنت حيل احب وقتي لما اقعد مع هذا البروفيسور، لكن بعد وفاة زوجته كان هذا اصعب وقت على البروفيسور، ومن سنة صار يحارب مرض السرطان، وبما اننا نعيش بقرية فكان في ضعف من الخدمات العامة، فكنت دائما انا اخذه ونروح حق الاطباء بعدين ارجع اودي بيته.
تقول احيانا كان البروفيسور يتصل علي باوقات مو مناسبة، وكنت احس بصوته انه تعبان، ومن كثر ما هو تعبان كان بس يقول اسمي، يعني يتصل فيني وبس يقول اسمي، وكانت له لكنة خاصة يقول فيها اسمي، لكنة معناتها طريقة، ومن اسمع هذه الطريقة الخاصة اللي يقول فيها اسمي على طول اروح البيت واخذه واروح حق المستشفى. تقول بالفترة الاخيرة كنت دائما اقول حق هذا البروفيسور زين ليش ما تروح تنام بالمستشفى، راح يعتنون فيك اكثر، انت قاعد هني بالبيت والبيت حيل بعيد عن المستشفى، فانا اخاف على يوم من الايام انك تموت بالبيت او ان لما اخذك واوديك حق المستشفى تموت بالطريق، فليش ما تروح المستشفى وتعالج بالمستشفى احسن لك. بس كان جدا عنيد ومصر انه يقعد بالبيت، يقول انا اذا بموت بالبيت، ما ابي اموت بمكان ثاني، المكان اللي ماتت فيه زوجتي. كان رجال جدا وفي رغم انها ماتت، بس حتى بالموت وده انه يموت مثل ما ماتت فيه. وتقول في اوائل شهر اكتوبر وكانت تحديدا الساعة 4 الفجر، قمت من النوم على رنة تلفوني، مسكت التلفون وقعدت اطالع الرقم، هذا رقم البروفيسور. وتقول على طول رديت على التلفون قلت ممكن محتاج مساعدتي. فتقول بعد ما رديت عليه سمعت صوت غريب، الصوت الغريب هذا قاعد يلفظ اسمي مثل ما البروفيسور يلفظ اسمي فيه. تقول رديت قلت نعم بروفيسور محتاج شيء. تقول بعدين الصوت الغريب هذا اللي رد علي قال لي لا انا مو البروفيسور، انا ماريا وراح اخذ الليلة. تقول فجأة قمت من النوم وتلفوني بايدي، فهني عرفت ان انا كنت حلمانة، بس التلفون كان بايدي شلون، وزوجي كان نايم جنبي وعزكم الله الكلب كان نايم تحت. فهني على طول فكرت ان هذا اكيد كان حلم، والتلفون ما رن. بعدين قعدت اراجع نفسي هل التلفون رن او لا، وشو سالفة اني اقوم من النوم وتلفوني بايدي. تقول بعد تفكير قصير قلت ها اتصل بالبروفيسور او لا. بعدين تقول لا تراجعت زين ممكن يكون نايم، فحرام اتصل عليه بهذا الوقت المتاخر وهو بعز راحته. تقول قمت من السرير ولبست ملابسي وخليت الكلب وطلعت برا البيت علشان اشوف بيت البروفيسور، وانا قاعد اطالع الليتات طافيه وما في اي حركه ولا شيء غريب. تقول الوقت كان جدا هدوء، يعني ما في اي حركه. وتقول على الرغم من هذا الهدوء ما حسيت بالراحه، وقلت لا لازم اتصل فيه انا خايفه عليه. واتصلت عليه فوق ال 25 رنه ولا رد. وتقول هني خفت زياده على البروفيسور، فاضطريت اني اروح اقوم زوجي من النوم ونروح حق بيت البروفيسور نشوف شو صار عليه، ليش ما قاعد يرد، اكيد صار له شيء. فبعد ما وصلنا عند بيته قعدنا نطق الباب لين انها تحينا وما رد، فهني تاكدت انه صاير له شيء، فاضطرينا ان نتصل على الشرطه علشان يفتحون الباب. فبعد ما جو الشرطه واقتحموا البيت لقوا البروفيسور نايم على سريره ميت، ما في احد قاتله ولا شيء، ميت موته طبيعيه، وكانت جثته جدا هاديه، سلم روحه بهدوء وسلام على فراشه نفس ما كان يتمنى الطريقه اللي يموت فيها والمكان اللي يموت فيه اللي هو بيته. وبسبب ان موقع سكنه معزول فتكفلوا الجيران بينهم هم اللي يسوون الاجراءات اللازمه، وواحده من هذه الاجراءات انهم يبحثون في سجلات البروفيسور عشان يعرفون منه اقاربه او اشخاص يعرفونه، وهذه طبعا من لوازم اتمام عمليه الدفان عشان يدفنونه. وتقول الوثائق والسجلات اللي كانت عندي اللي تخص البروفيسور ما لقيت فيها ولا معلومه تخص اقاربه اللي تكلم لي عنهم، لكن لقيت مجموعه من الصور حق البروفيسور وزوجته وصوره بنتهم اللي ما تكلمون لي عنها ابدا، على الرغم من انه قال لي كل شيء عن حياته، بس اهم شيء بحياته اللي هي بنتهم اللي توفت ما قال لي عنها شيء، ما كنت ادري اصلا ان عندهم بنت. والغريب الموضوع اللي خلاني اقول لكم هذه القصه ان بنتهم اسمها ماريا، توفت في وكساكا سنه 1971. طبعا اللي ما يتذكر لما رن تلفونها وهي كانت حلمانه وردت على التلفون قالت لها انا ماريا وراح اخذ الليله. ماريا هي بنتهم، هي اساسا ما كانت تعرف من ماريا، بس بعد ما شافت السجلات لقيت ان هذه ماريا هي بنتهم اللي ماتت وهي ما تعرف عنها ولا شيء، فهذا الشيء هو اللي صدمها. الحين خلونا نروح حق القصه الثالثه. القصة الثالثة تخص هذا الشاب اللي يعيش مع امه في بيت قدام ممشى، الممشى هذا اللي يكون خاص حق الرياضة وهذه الاشياء، فبيتهم قدام هذا الممشى. في ليلة من الليالي هذا الشاب تعرض حق كابوس، والكابوس يتمثل بان مرة عجوز كبيرة بالسن جتها حق غرفته وتحاول انها تطلعه من غرفته. قام هذا الشاب وهو ميت من الخوف، فراح شرب ماي ورجع مرة ثانية عشان ينام، لان كابوس مو محتاج انه يفكر فيه، فما يمدي يغفل شوي لو رجع مرة ثانية هذا الكابوس وهذه عجوز. هالمرة الثانية هذه طلبت منه انه يطلع من البيت ويلحقها بسرعة، فيقول قلت لها بالحلم ان الطقس بارد وما اقدر اطلع من البيت. فيقول هني من الخوف قمت من النوم قعدت شوي ورجعت مرة ثانية انام. يقول هم هذه ثالث مرة اللي انام فيها رجع لي الكابوس ورجعت لي العجوز، بس هالمرة العجوز حلم عصبة وتصرخ علي تقول اطلع بسرعة لازم تطلع برا الحين. يقول مشيت وراها بالحلم لين وصلت عند مدخل المنزل بس اختفت. يقول بس الغريب من الموضوع لما قمت من النوم لقيت نفسي طايح قدام باب غرفتي وكلي عرق وخوف. يقول من كثر ما حسيت بالخوف ما قدرت انام. يقول رحت قعدت اطلع التلفزيون سويت لي اكل الى ان وصلت الساعة 5 الفجر ورجعت نمت. يقول بعد ما نمت ما رجع لي الكابوس. يقول بس الغريب من الموضوع انه بعد يومين لاحظت ان سيارة الشرطة قدام بيتنا. يقول تفاجأت من الموضوع فرحت سألت امي ايش سالفة الشرطة اللي قدام بيتنا، فتقول امها ان لقوا جثة مرة كبيرة بالسن عمرها بالسبعينات لقوها عند الاشجار اللي بحديقتهم، وتقول ان هذه المرة تم الابلاغ عنها من قبل يومين انها مفقودة وسبب الوفاة السكتة القلبية. فلما راح شاف جثة المرة ان هذه المرة هي العجوز اللي طلعتها بالحلم اللي هو اساسا بحياته كلها ما شافها، فتفاجأ وانصدم وبالذات انها ميتة من يومين ومن يومين اللي صار معها الكابوس. فهذه كانت من اغرب القصص اللي صارت حق هذا الولد. الحين خلونا ننتقل للقصة الرابعة. هذه القصة تخص حق عائلة صغيرة تتكون من اب وام وثلاث اطفال، يعيشون هذه العائلة الصغيرة ببيت جدا كبير
في غرف واجد، وبما انهم عائله صغيره فاغلب الغرف مو مستعملينها فاضيه. ففي ليله من الليالي قرروا الاب والام انهم يروحون حق السينما، فما يقدروا يروحون حق السينما ويخلون اطفالهم الثلاث بروحهم، فجابوا وحده يسمونها جليسه اطفال عشان تقعد مع اطفالهم بهذه الليله. وقال الابو حق هذه الجليسه خلي الاطفال ينامون بسريرهم وروحي انتي طالعي التلفزيون عادي. فبعد ما طلعوا الزوجين وهم رايحين حق السينما خذت الاطفال هذول الثلاث وخلتهم ينامون، وراحت حق هذه الغرفه اللي اساسا الاهل ما يدشونها اللي كان فيها التلفزيون. فاول ما دخلت الغرفه لاحظت تمثال حق مهرج شكله مخيف، لان تفاصيل ملامح وجهه تفاصيل انسان مو تفاصيل تمثال، فكانت خايفه منه. ومكانه كان بالزاويه وكان يطالع بالمكان اللي هي نظراته وابتسامته البارده المخيفه، فحاولت انها تتجاهله وتركز بالتلفزيون عشان هي خايفه لان هي بروحها بهالبيت هذا الكبير، بس كلش ما قدرت تتحمل لان نظراته مخيفه وما ارتاحت له. فعلى طول راحت اتصلت بالابو وقالت له الاطفال نايمين بالسرير بس عادي اغير الغرفه اللي انا فيها لان تمثال مهرج قاعد يخوفني، فما قدرت اتحمل اني اقعد بالغرفه، عادي اغير الغرفه. فالابو هني سكت لحظات، جاي يقول لها بسرعه اخذي الاطفال واطلعي برا البيت واتصلي بالشرطه. قالت له ليش شنو صاير؟ قال لها سوي اللي انا قاعد اقول لك، اطلعي من البيت واخذي معاك الاطفال اهم شيء واتصلي بالشرطه. ليش شنو صاير؟ قال لها سوي اللي انا قاعد اقول لك، اطلعي من البيت واخذي معاك الاطفال اهم شيء واتصلي بالشرطه بعدين اتصلي فيني. فسوت مثل ما قال لها الابو، خذت الاطفال بسرعه طلعت برا واتصلت بالشرطه بعدين اتصلت بالابو وقالت حق الابو شو اللي قاعد يصير. جاي يقول الابو البيت هذا الكبير اللي قاعد تشوفينه كله ما عندنا تمثال حق مهرج، وقال لها ان كل فتره نسمع من اطفالنا انهم منزعجين من مهرج شكله مخيف معاهم بالغرفه وانه دائما يراقبهم، واحنا اساسا ما كنا نصدقهم ونقول ممكن كوابيس او تهيئات اطفال. واول ما وصلت الشرطه القت القبض على هذا المهرج واكتشفوا ان هذا المهرج شخص مشرد، هذول الناس اللي يقعدون بالشوارع وما عندهم بيت. فهذا المشرد كان قاعد بالبيت وياكل معاهم ويشرب معاهم وينام معاهم وهم ما يدرون عنه اصلا، بما ان البيت كبير وفي غرف واجد ما في احد ساكن فيها، فعادي ينام باحدى الغرف وما حد يدري عنه. والجليسه هذه اول مره تجي البيت والغرفه اللي اختارتها هذه الغرفه اللي كان ينام فيها، فهذا المشرد انصدم ان هذه الجليسه قعدت بهذه الغرفه اللي هو فيها، فما قدر يسوي الا يمثل انه هو تمثال. وفي روايه ثانيه تخص هذه القصه تقول ان الجليسه والاطفال الثلاث ماتوا على ايد هذا المهرج اللي هو المشرد بعد ما الجليسه اكتشفت امره قتلهم، وان هذا المشرد اساسا كان مسجون ونحش من السجن. فبس وهذه كانت القصص القصيره اللي وعدتكم فيها وكلها واقعيه. ممكن في احيان بعض القصص ما نصدقها بس هي بالاساس واقعيه، فبما ان ما عندنا دليل ان نشد هذه القصص فاكيد راح نصدقها. انت الحين كمشاهد شنو اكثر قصه من القصص اللي قلت لكم اياها حسيتها تخوف وما ودك تنحط بالموقف هذا؟ اكتبوا لي تحت بالكومنتات وبسوي لايك على كل كومنت تكتبوا لي اياه. فالحين خلوني اعطيكم فيلمنا اليوم. فيلمنا اليوم يخص سلسله افلام ساو. في ناس واجد يكرهون سلسله افلام ساو لان فيها قتل وفيها اشياء واجد بشعه، بس انا من الناس اللي احبها لان فيها انقاذ وفيها اشياء واجد. فالحين منزلين جزء جديد اللي هو اخر جزء نزلوه. شكرا لكم للمتابعة.